الضمير on يحل محل أداة تجزئة. remplace un nom précédé d'un article partitif. Du, de la, de l'apostrophe des. شوف الأمثلة. Tu bois du jus? Oui, j'en bois. هل تشرب العصير؟ نعم أشرب منه. لا أنا لا أشرب منه. هنلاحظ هنا الاسم في السؤال بتاعنا إن هو اسمه مسبوق بالارتيكل بارتيتيف يعني أداة التجزئة. طبعا زي ما تعلمنا إن أداة التجزئة للحد من الكمية. طبعا لا يمكن هيشرب كل العصير اللي في الدنيا، فعشان كده بنحط أداة التجزئة اللي هي جزء من كل وليس الكل. طبعا أنت تشرب tu bois de l'eau، أنت تشرب الماء، مش هنقول أنت tu bois l'eau، لا خطأ شديد، لأن لا يمكن تشرب كل المية اللي موجودة. ده باختصار شديد أداة التجزئة. oui j'en bois، نعم أنا أشرب منه، أي أشرب من العصير. خلاص الاسم وأداة التجزئة بتاعته شلناها وحطينا مكانها الضمير، وطبعا موقعه كالعادة قبل الفعل. ده في صيغة الإثبات. في صيغة النفي نو je n'en bois pas يعني أنا لا أشرب منه. أنا هنا نفيت بالكلية، هنا الفعل موجود، الضمير سبقه، تمام. وهنا طبعا الطرف الأول النفي، وبضع الطرف الأخير في الآخر بعد الفعل. il mange de la pomme، هل يأكل التفاح؟ oui il en mange. الاسم طبعا زي ما هو واضح مسبوق بأداة التجزئة. طبعا مش هيأكل كل التفاح، هيأكل جزء من كل. oui il en mange، نعم هو يأكل منه. يبقى الاسم بأداة التجزئة بتاعته بتتشال وبنحط الضمير بتاعه قبل الفعل. non il ne mange pas، non il ne mange pas، هو لا يأكل منه. طبعا هنا نفي بالكلية وتكرار نفس الكلام، ان احنا بنحطه قبل الفعل وبين طرفين النفي. طبعا الفعل وبعدين آخر طرف من طرفي النفي. مش شرط يكون با، ممكن يكون أي adverb نيجاسيون، أي ظرف للنفي آخر. عندنا ظروف النفي كتير جدا، وطبعا ده مش مكانها دلوقتي للشرح. إلى envie de la soupe يعني هل هو نفسه يشرب الحساء؟ عندنا بنقول الشوربة يعني. في صيغة الإثبات واضحة جدا، il en a envie يعني نفسه. شلنا الاسم بالأداة بتاعته اللي هي أداة التجزئة، شلنا كله وعوضنا عنه بالضمير وضعناه قبل الفعل بتاعنا. وفي صيغة النفي il n'en a pas envie، نفس الكلام بينطبق، ان هو بنضعه قبل الفعل وبين طرفي النفي اللي هما بنسميهم adverb de négation. الضمير يحل محل ظرف كمية. adverb de quantité، beaucoup de، peu de، assez de، trop de. مثال il mange beaucoup de fruits، يأكل كثيرا من الفواكه. خلاص شلنا الاسم المسبوق بحرف الجر وحطيناه قبل الفعل زي ما قلنا قبل كده، وجبنا الادفيرب de quantité وحطيناه في نهاية الجملة، وكده يكون المعنى يأكل منه أي من الفواكه كثيرا. خلاص يبقى خلاص هنحط الادفيرب de quantité على fin de la phrase في نهاية الجملة. il a bu assez de champagne، شرب كثيرا من أو قدرا من الشامباني. il en a bu assez، شرب منها قدرا معقولا. خلاص منها أي من الشامباني. أدى الأدفيرب de quantité على fin de la phrase، وحطينا أو استعضنا عوضنا عن الاسم بالضمير وحطينا قبل الأوكسيليير avoir. طبعا ده شرحنا قبل كده وقلنا في حالة لو كانت الجملة مركبة أو في الزمن المركب اللي هو تون كومبوزي، في الحالة دي بحطه قبل الفعل المساعد وقبل البارتيسيب باسي. الضمير يحل محل متمم الاسم. complément du nom، il parle de ce sujet mais il cache les détails. أنا شطبت هنا على de ce sujet عشان خاطر لا يصح أو لا يحبذ أو لا يفضل تكرار الكلمة في الجملة الواحدة مرتين. في الحالة دي بعوض عن التكرار ده بالضمير طيب ايه هو متمم الاسم اصلا؟ متمم الاسم هو الاسم الذي يأتي وراء اسم آخر، يعني بيجي وراء اسم آخر مسبوق بحرف الجر دو، بور وحروف تانية كتير جدا. متمم الاسم ده مهم ولا غير مهم؟ أحيانا لا يتم معنى الجملة أو معنى الاسم الذي يسبقه إلا به. يعني في حالة لو أنا قلت الكاش لي ديتاي، هو يخفي التفاصيل، ممكن تعطي المعنى لو أنا بتحاور معاك وفاهمين أنت بتتكلم عن إيه، ولكن في لغة الكتابة لازم أذكر متمم الاسم عشان أعرف
انت بتتكلم عن ايه بالظبط. يبقى متمم الاسم ده ضروري جدا عشان اقدر افهم الاسم اللي قبله او اكمل معناه او اوضحه اكتر. ده ببساطة شديدة جدا متمم الاسم، فهو ضروري جدا جدا جدا. هو عبارة عن اسم مسبوق بحرف الجر وقبليه اسم آخر عشان يوضحه ويحدده. Il parle de ce sujet mais il cache les détails. شلت أنا التكرار وعوضت عنه بالضمير en قبل الفعل بتاعي، فيكون المعنى هو يتحدث عن هذا الموضوع ولكن يخفي تفاصيله، بدل ما اقول تفاصيل هذا الموضوع. حتى في اللغة العربية غير مقبولة او غير محبذة ان انا اكرر الكلمة مرتين في الجملة الواحدة. طيب ده بالنسبة لمتمم الاسم. قلنا الضمير اون يحل محل تتمة الصفة او متمم الصفة، complément de l'adjectif. ايه هو متمم الصفة برضو؟ هو عبارة عن اسم بيأتي قبليه حرف الجر وهدفه هو تحديد الصفة او انه يكمل معناها. على سبيل المثال قبل ما نبدأ في شرح النقطة دي، je suis égyptien je suis fier. لو أنا وقفت لغاية هنا يبقى الجملة ملهاش معنى، يبقى معناها أنا مصري أنا فخور. فخور بإيه بالظبط؟ ما ملهاش معنى. يبقى متمم الصفة في الحالة دي بيدي معنى للصفة أو بيحددها أو بيكمل معناها زي ما قلنا قبل. je suis égyptien je suis fier de mon égyptianité. je suis égyptien j'en suis fier. أنا مصري أنا فخور بهذا. وعوضنا عنها بالضمير، وموضع الضمير زي ما قلنا قبل كده في الأمثلة اللي فاتت. الضمير en يحل محل ظرف للمكان، verbe de lieu، بمعنى de là من هناك. Es-tu allé chez elle؟ Je suis venu de là. أنا أتيت من هناك. Es-tu allé chez elle؟ J'en suis venu. يبقى خلاص شلنا دولا اللي هو الادفيرب دو ليو الدال على المكان او الظرف الذي يدل على المكان، وبحطه قبل الفعل المساعد في الازمنه المركبه. احنا قلنا في التون سامبل بنحطه قبل الفعل، وفي التون كومبوزي بنحطه قبل الاوكسيليير سواء كان افوار او اتر. طيب هنا الاوكسيليير بتاعنا هو اتر، وهنا البارتيسيب باسي. التنبيهات دي دايما بتكون على اشياء هامة جدا، اما لتفادي خطأ من الاخطاء او ملحوظة هامة جدا لازم نضعها في الاعتبار. لا يفضل استخدام الضمير ان اذا اتى بعد حرف الجر دو شخص عاقل بيرسون، ولكن نستخدم ضمائر التوكيد برونون تونيك. نرجع تاني للتعريف بتاعنا اللي هو كان بيقول ان دايما لازم يكون الاسم اللي بيأتي وراء حرف الجر دو لازم يكون اما حيوان او شيء او فكرة. يبقى لا يفضل واحيانا لا يصح من الناحية اللغوية ان احنا نستخدم شخص. Il parle de Pierre lors de la conférence. Il parle de lui. ده الصح ان انا استخدم pronom tonique، ومن الخطأ ان انا اقول il en parle. خلاص لو هنا خلاص ده شيء انت بتتكلم عن حاجة او فكرة او شيء زي ما قلنا قبل كده في الشرح او في التعريف بتاعنا غير عاقل، فمن غير المفضل او احيانا من الخطأ الشائع ان احنا نستخدم الضمير ده للعاقل. Il parle de Pierre lors de la conférence. Il parle de lui. في الأمر المثبت impératif affirmatif يجب إضافة حرف S إلى الفعل المصرف مع الضمير tu إذا كان الضمير الذي يلي فعل الأمر هو الضمير en. نشوف هنا قلنا في الأمر قبل كده في شروحات سابقة إن مع الضمير tu في الأمر بنشيل حرف الإس. طيب ماشي، ده من ناحية الأمر. طيب لو جه الضمير في حالة الأمر مع الضمير tu بعديه، في الحالة دي بحط تيري وبحط حرف الإس عادي، يعني برجع حرف الإس. يعني شوف هنا في الأمر العادي اللي هو بيل دي بانان احصد الموز، يعني حصاد الموز يعني بيلزون احصده. يبقى في الحالة دي حطيت الإس. إيه الهدف من إن أنا أحط الإس؟ ما كان ممكن أقول بيلون، تقيلة أوي في النطق. فالنحويين الفرنسيين قالوا لا، احنا هنا عشان نسهل عملية النطق نرجع حرف الاس تاني عشان يدينا نوع من الليونة او السوبلس في البرونونسياسيون. بيلزون هتبقى احسن من بيلون. طيب دي بالنسبة للامر المثبت. يأتي الضمير en مع بعض التركيبات الغير الشخصية. construction impersonnelle. هنشوف ايه هي التركيبات غير الشخصية اي التي لا تتعلق بشخص. il en manque, il en faut, il en reste, il y en a. il en manque deux. يتبقى منهم اثنان. شوف هنا في التركيبة نفسها هي بتتقال كده بطريقة ثابتة لا تتغير. دايما معنا الضمير ده ثابت لا يتغير في التركيبات الغير الشخصية.
Il en faut un peu pour être heureux. يكفي القليل من هذا حتى تصبح سعيدا. Il en reste quelques-unes. يتبقى منهم البعض. هنا من التركيبة ذاتها أنا ما ضفتهاش، لا هي كده في تركيبتها. Il y en a 3 autres. Il y en a 3 autres. يوجد منهم 3 آخرون. نيجي للمرحلة الأخيرة وهي مرحلة الأكاديمية الفرنسية تحت عنوان dire ne pas dire، يعني قل ولا تقل. وهنا الأكاديمية بتعالج خطأ شائع وهو تكرار الضمير أو تكرار الاسم وضميره في جملة واحدة. طبعا بتنبه على الخطأ الشائع ده وبتقول ما تعملوش الخطأ ده، أن يكون الاسم مذكور أو يكون ضمير مثلا كضمائر الإشارة زي pronom démonstratif زي سولا، ما ينفعش ان انا اكرره في الجملة واكرر الضمير تاني معي، يا اما ده يا اما ده. او ان انا اشيل حرف الجر دو زي ما هنشوف بعد كده. دو سولا j'en suis fier. لو برونون طبعا هي بتبدأ بتعريف الضمير بتاعنا اللي احنا تعرضنا ليه عشان تبدأ تمهد للخطأ الموجود او الخطأ الشائع اللي هي هتصححه بعد شوية. Le pronom on remplace un complément introduit par la préposition de. بتقول لك ان الضمير on بيحل محل مفعول مسبوق بحرف الجر de. الكلام ده طبعا احنا قلناه قبل كده والكلام ده واضح جدا. ادت امثله على كده. il est amoureux de la princesse، هو وقع في حب الاميره. il en est طبعا amoureux حطت الضمير، والضمير طبعا عوض عن الاسم وعوض عن حرف الجر بتاعه. il en est amoureux. il revient de la ville، نفس الفكرة، شال الاسم وشال حرف الجر وحط الضمير بتاعنا قبل الفعل. كل الكلام ده قلناه، وبتأكد بمثال ثالث وبتقول برضو il a peur des serpents، il en a peur، يعني هو خائف من الثعابين، هو خائف منها. الأكاديمية بتقول إن ضمير on بيحل محل اسم مسبوق بحرف الجر de. تمام جدا. On doit alors éviter la redondance qui consisterait à reprendre par le pronom on un complément déjà introduit par cette préposition. ملخص الكلام ده بيقولك بما ان الضمير ده بيحل محل اسم مسبوق بحرف الجر de، في الحالة دي لازم نتفادى الخطأ الشائع اللي هو ان احنا نذكر الضمير في نفس الوقت في جملة واحدة مع الاسم بتاعه. طيب الاسم بتاعه المسبوق بحرف الجر de، يبقى في الحالة دي يا اما الاسم يا اما الضمير. ما ينفعش الاسم والضمير يكونوا موجودين في جملة واحدة أبدا. فبتقول مثلا on ne dira donc pas de cela j'en suis fier. ما ينفعش ان انا اقول ابدا بهذا انا فخور بهذا. شوف حتى كمان المعنى غير مقبول اصلا، لان اقول من هذا انا فخور بهذا، انما اقول مثلا de cela je suis fier ما اذكرش الضمير، يبقى اقول بهذا انا فخور. الجملة معقولة. أو ينفع نقول cela j'en suis fier، أنا فخور بهذا، وسبقنا بالضمير بس غير مسبوق بحرف الجر de. الخطأ هنا أن يكون الاسم أو الضمير مسبوق بحرف الجر de، إنما لو الضمير زي ضمير الإشارة اللي هو pronom démonstratif اللي هو cela مذكور لوحده بدون حرف الجر de، في الحالة دي ينفع إن احنا نقول cela j'en suis fier. نقدر نلخص كل اللي فات ده في 4 جمل فقط. De ma nationalité je suis fier. أنا بجنسيتي أنا فخور بها. طبعا ده خطأ وقلنا ليه، لأن الاسم طبعا بحرف الجر بتاعه مسبوق، فما ينفعش إن أنا أذكر الاسم بتاعي والضمير في جملة واحدة. ينفع أقول de ma nationalité je suis fier، بجنسيتي أنا فخور. أو عكس أقول je suis fier de ma nationalité، يعني أنا فخور بجنسيتي. الاتنين مظبوطين، مفيش هنا ضمائر لأن الاسم مذكور. أو أقول j'en suis fier، صح، يبقى التلاتة دول صح، لأن الاسم مذكور لوحده وهنا برضو الاسم مذكور لوحده، أو الضمير مذكور لوحده وعائد على الاسم اللي احنا ذكرناه قبل كده ومعروف لدى المخاطبين. في النهاية أتمنى أن يكون الشرح نال إعجابكم برغم الإسهاب الكبير فيه، وده بسبب أن الموضوع فعلا يستاهل، ولأنه بيسبب عقبة كبيرة لبعض دارسي اللغة الفرنسية. لو حسيت أني قدرت أفيدك بشيء ولو بسيط، تابعني على القناة، اشترك عليها، فعل زر الجرس، ونلتقي قريبا إن شاء الله.